الذوق الفطري. ومعنى الذوق الفطري الموهبة الربانية التي يعطيها الله سبحانه وتعالى لمعرفة الحسن من القبيح وللتمييز بين الصحيح والسقيم وبين الخبيث والطيب، بحيث إذا قرئت أمامه عبارة أو أنشد أمامه شعر رائع أو قفز إلى ذهنه فكر بكر أو جاء إلى ذهنه خيال رائع فإنه فرح واهتز وطرب كما اهتز تحت بارح الغصن الرطب. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فرئيس هذه الرحلة الثقافية والترفيهية فضيلة الشيخ محمد علاء الدين الندوي المدني، عميد كلية اللغة العربية وآدابها، والأستاذ الفاضل الخطيب المفوه الشيخ نجيب الحسن الصديقي الندوي، رئيس مدرسة الحرم بمدينة لكناو، وحضرات الأساتذة وأعضاء هذه الرحلة، وإخواني معشر الطلبة، إنها مناسبة كريمة طيبة وفرصة سارة ميمونة أننا نجتمع في هذه الرحلة الثقافية والترفيهية التي ينظمها النادي العربي تحت إشراف كلية اللغة العربية وآدابها. فهذه الرحلة هي خطوة مباركة موفقة ومبادرة طيبة غير مسبوقة في تاريخ ندوة العلماء، ألهم الله عز وجل فكرتها بعض مسؤولي النادي العربي قبل 3 سنوات، وقد وافق على ذلك رئيس ندوة العلماء، ومنذ ذلك الحين تستمر هذه الرحلة الترفيهية والثقافية، ونحن الآن في رحلتها أو في سلسلة رحلاتها الرابعة. أيها الطلبة، هذه الرحلة منبر علمي وثقافي ومنصة تربوية وتعليمية لتطوير المهارات اللغوية وزيادة الثروات المعجمية وتنمية الكفاءات اللغوية تحدثا ونطقا وحوارا، ذلك لأننا نتعلم اللغة العربية، واللغة العربية هي أقوى اللغات وأقدم اللغات وأشمل اللغات وأزخر اللغات. وما أقمنا هذه الرحلة إلا لأن يكون الطلاب قادرين على التكلم باللغة العربية ومتقنين في هذا المجال ومحرزين في ذلك قصب السبق، حتى يستطيعوا أن يتكلموا هذه اللغة من دون تلعثم وتردد. وهذه هي اللغة التي تتجمل بمحاسن وفضائل، وقد أودع الله عز وجل في ذلك ذخائر كثيرة، وقد أشار إلى ذلك الشاعر العربي حينما يقول: إن الذي ملأ اللغات محاسنا، إن الذي ملأ اللغات محاسنا جعل الجمال وسره في الضاد. أيها الإخوة، هناك طريقان ومنهجان لتعلم اللغة العربية، وهذان المنهجان مؤثران للغاية في صقل المواهب وفي تجهيز الأذهان. والمنهج الأول هي الطريقة، والمنهج الثاني هو السليقة. فأما الطريقة فذلك ما نسميه بالقواعد النحوية والصرفية، لا يستغني عنه أي طالب في المدارس الإسلامية والجامعات العصرية. وهذه القواعد تتلخص في الاسم والفعل والحرف والفاعل والمفعول والنعت والمنعوت والمضاف والمضاف إليه والحال وذي الحال والمستثنى والتمييز وأفعال التعجب وأفعال المدح وغير ذلك. هذه الكمية وهذا المقدار يكفي للإتقان في اللغة العربية. لكن هناك منهج آخر، وهذا المنهج هو السليقة. سليقة معنى الذوق الفطري، ومعنى الذوق الفطري الموهبة الربانية التي يعطيها الله سبحانه وتعالى لمعرفة الحسن من القبيح وللتمييز بين الصحيح والسقيم وبين الخبيث والطيب،
بحيث إذا قرئت أمامه عبارة أو أنشد أمامه شعر رائع أو قفز إلى ذهنه فكر بكر أو جاء إلى ذهنه خيال رائع فإنه فرح واهتز وضرب كما اهتز تحت بارح الغصن الرطب، حتى هذا الإنسان أو هذا السامع كأنه جمعت له السعادة في الدنيا أو حزت له الدنيا بحذافيرها. فالمسؤولية في هذا الشأن هو الإحسان والإجادة والإتقان، فإن التخصص في هذه اللغة حينما يناله الإنسان فلا يكون غير نافع وغير مجد، بل يكون أكثر نفعا وأكثر إجادة وأكثر إتقانا. وقد أشار إلى ذلك سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه: قيمة كل امرئ ما يحسنه. فالإحسان هو المطلوب والإتقان هو المطلوب والإجادة هو المطلوب، ذلك لأن الله سبحانه وتعالى حينما فيقول ليبلوكم أيكم أحسن عملا، ما استعمل الله سبحانه وتعالى ليكون أكثر عملا. فأيها الطلبة، كيف ينشأ هذا الذوق؟ لابد أن ينشأ هذا السؤال في كل ذهن: كيف ينشأ هذا الذوق؟ وكيف تنطلق قيثارة الإنسان؟ وكيف تترنح أعطافه؟ هذا السؤال إذا نشأ في ذهن الإنسان فجوابه إن هذا الذوق لا ينشأ إلا بمعاشرة العلماء والصلحاء والأدباء والبلغاء، وإنه لا ينشأ إلا بمعاشرة أو مصاحبة اللغويين والمعجميين وأصحاب القواميس والمعاجم، وبالمساهمة في هذه الرحلات الترفيهية والتعليمية التي تتلخص في النطق والتكلم باللغة العربية. ذلك لأن هدف هذه الرحلات إنها تنشئ في الإنسان صلاحية التكلم باللغة العربية. ولعلكم تعرفون أن رجلا الذي كان مشهورا في النحو وهو أبو العباس الثعلب، مرة كان عنده أبو بكر بن مجاهد، فقال له أبو العباس الثعلب بكل أسف وبكل حيرة: اشتغل أهل القرآن بالقرآن ففازوا، واشتغل أهل الحديث بالحديث ففازوا، واشتغل أهل الفقه بالفقه ففازوا، وأنا اشتغلت بزيد وعمر طول حياتي، ليت شعري ماذا يكون حالي في الآخرة. أبو بكر بن مجاهد، هذه القصة نقل ابن خلكان في كتابه وفيات الأعيان وأنباء أبناء الزمان. وقال أبو بكر بن مجاهد رجع إلى بيته وإنه رأى في تلك الليلة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، اذهب إلى أبي العباس الثعلب النحوي الشهير وأقرئ عليه السلام وقل له أنت صاحب العلم المستطيل، أي بأن الكلام لا يشمل إلا بهذا العلم، وأن الكلام لا يكمل إلا بهذا العلم، فهذا العلم هو مفتاح الكلام، هذا العلم هو سلم الكلمات، هذا العلم هو معراج الأشياء التي تذهب بالإنسان إلى المدارج العليا. فبسبب ذلك لابد من التخصص ومن الإتقان في هذه اللغة، فحفظ اللغات فرض علينا كفرض الصلاة، فليس يضبط دين إلا بحفظ اللغات. أيها الإخوة، هذه الرحلة التي عقدناها إن برامجها تتلخص في دروس القرآن وفي دروس الحديث وفي المساجلة الشعرية وفي الحوار وفي المسرحية الإسلامية وأمثال ذلك. فهذا التنوع والتعدد جاء لأن يكون هناك الجو الرائع للتكلم باللغة العربية. وأخيرا أنا أشكر فضيلة الأستاذ الأخ الكبير نجيب الحسن الصديقي الندوي على أنه رحب بنا ترحيبا حارا، وإنه فسح لنا هذا المجال لإقامة هذه الرحلة الترفيهية والتعليمية. وندعو الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا على الإيمان والعمل الصالح، وأن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مقبولا، ويترك هذا الاجتماع آثارا طيبة في حياتنا التعليمية والتربية. فجزاكم الله خيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.